السلام عليكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يلا نشوف قصتنا بتحكي عن ايه النهارده. بس قبل ما ابدا القصه بدعوكم تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. ميرفت كانت عايشه لوحدها، هي وابنها محمد، بعد ما جوزها توفى من 7 شهور. ميرفت كانت شغاله في مكتبه كبيره في اسكندريه. كانت بتلاحظ على ابنها تصرفات غريبه دايما، زي مثلا انه كان كل يوم يصحيها بالليل ويقول لها في شبح تحت السرير يا ماما، وكانت تقوم تحاول تهديه وتقول مفيش حاجة اسمها شبح يا حبيبي. كان بياخدها من ايديها لحد الأوضة بتاعته علشان تفتش في كل مكان، ولما تخلص تقوله شفت بقى ان مفيش حاجة اسمها شبح. كان يقول لها انا اسف يا ماما، بس انا خايف يجي شبح ياخدك مني زي ما اخد بابا. كانت بتحضنه وكان بيصعب عليها جدا، وكانت بتنام جنبه كل يوم على نفس الحال. ولما كانت بتوصله للمدرسة كانت بتلاقي المدرسة بتاعته بتشتكي منه كالعادة، كل مرة شكوى مختلفة. مرة ضرب زميله، مرة كسر كمبيوتر المدرسة، وكانت دايما بتعتذر للمدرسين وتشرح لهم ان ما كانش كده قبل وفاة باباه، وان وفاة باباه هي اللي أثرت عليه. كانت بتحاول تمشي الأمور علشان ما يتفصلش من المدرسة. في اليوم ده راحت ميرفت على شغلها واتفاجئت بالمديرة بتتصل بيها وبتقول لها ابن حضرتك خبط زميله في دماغه لدرجة انه خيط 3 غرز، لو سمحتي تعالي حالا. وراحت لقيت المديرة بتقول لها انا اسفة بس الطفل غلطاته كترت جدا وهيتفصل لمدة 3 اسابيع، ولو ما تعدلش انا هضطر افصله من المدرسة بشكل نهائي. اتعصبت جدا ميرفت من ابنها وزعقت له وقالت له انت متعاقب وممنوع تاكل ايس كريم وحاجات حلوة ولا هتلعب بألعابك اللي بتحبها تاني. واخدته وروحت البيت. تاني يوم اخدته معاها الشغل عشان ما ينفعش طبعا تسيبه في البيت لوحده. قعدت ابنها في مكان في المكتبة وقالت له محمد اقعد هنا وما تعملش دوشة ومشاكل. وبدأت بقى ايه تتشغل في شغلها. بدأ الطفل يدور في الكتب على كتاب يقراه، وهو بيدور وسط الكتب لقى كتاب غريب، فتحه وبدأ يقراه. بس الكارثة انه ما كانش كتاب عادي، كان كتاب كله سحر وطلاسم وتسخير للجن. اول لما الطفل بدأ يقرأ تعويذة معينة من الكتاب الكهرباء قطعت في المكتبة كلها، وحصلت حاجات غريبة كأن في عاصفة جوه المكتبة والكتب كلها بتطير وتقع على الأرض. أم وصاحبتها خافوا جدا وتوتروا، بس صاحبتها قالت أنا هطلع أشوف المشكلة في الكهرباء برا ولا ايه. وهي راحت تدور على ابنها ولقيته قاعد على الأرض بيقرأ في الكتاب الملعون. بس أول ما شافها أخد الكتاب في حضنه وقال لها ما تلمسيش كتابي. فرحت الأم إن ابنها مهتم بالقراءة وقالت له شيء حلو إنك مهتم بالقراءة، اول ما تخلص الكتاب لازم ترجعه مكانه تاني. قال لها حاضر. واخد الطفل الكتاب معاه البيت، والام ما خدتش بالها انه كتاب عن السحر وهيدمر حياتهم حرفيا. ومن اللحظة دي بدأ الطفل يتصرف تصرفات غريبة، والكارثة انه سخر جن اسمه مارد، ومحمد بس اللي كان بيشوفه. لدرجة انه في يوم من الايام حضرت الغدا وحطت الأطباق على السفرة وقالت له يلا يا محمد يا حبيبي علشان ناكل، عملتلك المكرونة اللي بتحبها. لكن لحظة ان الطفل اخد طبق فاضي وبدأ يقسم الأكل كأنه بيقسمه مع شخص تاني، وحطه على السفرة قدام كرسي فاضي. مامته استغربت جدا من تصرفه وقالت له محمد يا حبيبي انت بتعمل ايه؟ انت اشتقت لبابا؟ الطفل قال لها اسكت يا ماما، مش بيحب حد يتكلم وهو بياكل. الأم اتصدمت وقالت له مين ده يا حبيبي اللي مش بيحب حد يتكلم وهو بياكل؟ شاور الطفل على الكرسي الفاضي
وقال لها ده. بصت الأم على الكرسي، لاحظت ان الكرسي بيتهز بشكل مخيف جدا، واتعصبت على ابنها وقالت له بطل كذب بقى، وبطل تحرك الكرسي، وكل اكلك يلا. قال لها مش انا يا ماما، ده مارد. ما ردتش عليه ولسه بتاكل، لقيت ازاز مكسور في بقها. بتبص في الطبق، لقيت ازاز مكسور في الطبق. قالت مين اللي حط الازاز ده في طبقي؟ الطفل قال لها ببراءة مارد يا ماما، عشان انتي ضايقتيه. زعقت له الام بعصبيه وقالت له بطل كذب بقى، وبطل الحركات اللي بتعملها، انت شقاوتك بتزيد يوم بعد يوم، انت ممنوع تتفرج على التابلت وممنوع تاكل شوكولاته. وعاقبت ميرفت ابنها كالعاده. خلصت ميرفت اللي وراها ودخلت تنام، لقت محمد بيقول لها ماما ممكن انام معاكي علشان خايف؟ قالت له تعالى نام بس ما تعملش التصرفات اللي بتعملها، انت فاهم؟ ولسه الطفل بيغمض عينيه، لقى كيان اسود بيقرب على امه وعايز يقتلها. الطفل زق امه جامد من على السرير، فوقعت على الارض وهي كانت نايمه ورايحه في النوم. امه زعقت له جامد محمد انت اتجننت، ايه اللي انت عملته ده؟ قال لها مارد يا ماما كان بيحاول يأذيكي. قالت له يوه، كل شويه مارد مارد، انا زهقت من تصرفاتك دي بقى، احترم نفسك عيب كده. قال لها بحزن انا اسف يا ماما. قالت له يلا اتفضل نام. وفضل الطفل كده كل ما تحصل كارثة امه تفضل تزعقله ويقول لها مارد هو اللي عمل كده، وكانت مش بتصدقه دايما وكانت بتعاقبه. وفي يوم محمد تعب وجاله برد، والام كانت جنبه على السرير وبتقوله يلا يا حبيبي عشان تاخد الدواء. قال لها طعمه مر يا ماما. قالت له طب لازم تاخده عشان تخفي يا حبيبي. قال لها هاخده بس بشرط تجيبيلي كتابي من الشنطة، عايزة اقرا فيه شوية. قالت له ماشي، وراحت علشان تجيب الكتاب، واتصدمت لما فتحت الكتاب ولقيت انه بيتكلم عن الجن والسحر وفي طلاسم كمان. وافتكرت تصرفات ابنها الغريبة مؤخرا، وقررت انها تاخد الكتاب ترجعه المكتبة. وكلمت ناني تيجي تقعد مع ابنها علشان هو تعبان ومش هتعرف طبعا تاخده معاها، وراحت تشوف شغلها. وبالفعل رجعت الكتاب مكانه. ولما رجعت البيت لقت الكارثة، كانت الإسعاف واقفة قدام بيتها، واتفاجئت لما لقت الناني وشها كله غرقان دم. أول ما دخلت الشقة لقت النور مطفي، ولقت الأرض مليانة دم، وصورها عليها علامة إكس مكتوبة بالدم، وابنها قاعد على الأرض مش بينطق. ولما سألته مين اللي عمل كده وكررت سؤالها أكتر من مرة، الطفل رد بكلمة واحدة بس، مارد. ولسه بتمسك الصور اللي على الأرض ملامحها اتجمدت من الصدمة لما لقت كتاب السحر اللي رجعته بإيديها المكتبة وأخدته وحطته مكانه. لقيته في بيتها تاني، أخدته وراحت تحرقه، بس الكتاب ما كانش بيتحرق، قطعته ورقة ورقة وحطت الورق في المية، وبرضه الكتاب كان بيرجع سليم تاني ولا كأن أي حاجة حصلت له. أخدت ابنها وراحت لشيخ قريب منهم، قالها الموضوع خطير ولازم تنفذي اللي هقولك عليه بالحرف. قالت له حاضر. قالها هتجيبي مية مقروء عليها قرآن وهتحطيها على الكتاب الملعون ده، وأهم شيء طبعا الرقية الشرعية والقرآن، تفضلي مشغلاه في البيت 3 أيام متواصلين، وتحصني نفسك وابنك دايما بالأذكار، لأن ده اللي بيقطع أي رباط شيطاني. وبالفعل عملت كده، والحمد لله كل شيء رجع طبيعي.